قال القلب للعقل: لا تحبس مشاعري وخفقاتي، اتركني أختار من يناسبني ومن يشعرني بدقاتي. فلا الحب ذنب ولا حرام ولا جريمة عليها ألام، فلا تحاسبني ولا تتدخل في اختياراتي، فأنا لست مثلك بدون مشاعر ولا إحساس، ولا أحترس من غدر جميع الناس. فسكت العقل وترك القلب يجرب الحب بدونه، وعندما أحب القلب بصدق تعذب وسهر واهتم وأخلص لمن لا يستحق، ورغم إخلاصه وعطائه جرح وكسر ممن أحبهم، ورغم ذلك ما توقف عن حبهم وظل ينزف وينبض باسمهم، يحاول أن يكرههم فلا يستطيع، يحاول أن ينساهم فلا يتذكر سواهم. فغضب العقل لحال صاحبه فقال له: ألا تتعلم من أخطائك؟ كيف تستطيع أن تحب من جرحك؟ تعال أعلمك كيف تقسو وكيف تنتقم لجرحك. فقال القلب: أنتقم؟ أنتقم ممن أحببتهم؟ ألا تدري أن بداخلي مسكنهم؟ لا تلومني، فهذا حال القلوب الطيبة مثلي. فأجابه العقل: هذا حال القلوب المغفلة الضعيفة. القاعدة تقول: ضع قليلا من العاطفة على عقلك حتى يلين، وضع قليلا من العقل على قلبك حتى يستقيم.